الله غزير على حجاج بيته. اللهم فوق الأرض ويوم الأرض يا رب العالمين. ما شاء الله يا رب، يا رب تقبل من الحجاج بيته يا رب العالمين. اللهم تقبل منا ومنهم يا رب العالمين. شاهد الأمطار الغزيرة الآن علينا العلامات. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا رب، يا رب لك الحمد.